سلام البنات، اليوم رانا في قالمة الله يبارك. جينا عند طاطا حياة الله يبارك، فات عرس خفيف. نشكروا ناس قالمة ديما كانوا الله يبارك في القمة ما شاء الله، يعني مش مجاملة حقيقة، استقبلونا احسن استقبال même مالين la salle. والله يبارك. الحاجة اللي عجبتني انه la salle ما فيهاش رجاله، عجبتني فيها غير البنات، ارتحنا والعرس فاتنا خفيف الله يبارك كي قلب حويته. الله يسلمك ان شاء الله، ربي يبارك لكم ان شاء الله. انتم ثاني كنتوا في المستوى، الناس الكل يعني شكرت الماكلة، الناس قاعدة تصور، ما قال لك ديكور ديكور تهدر هاي déjà بعد واحدة رايح. شكرا بصحتكم. لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني واش راح نقول لكم، ننصح المتتبعات يعني اللي تبعوا في الشيف رحمه انهم يكثروا من like، يكثروا من ربي يحفظهم، ربي يهنيهم ان شاء الله، وال partage، واللي حابة تتعلم ما تلقاش ما يحسن منها ان شاء الله. شكرا، ربي يحفظك، ربي يهنيك ان شاء الله. امين. السلام عليكم، وش حوالكم زينات؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنين يا رب العالمين. فيديو جديدة ونهار جديد يطلع عليكم من قناة أم أنس. ترحب بكم وترحب كل مشتركة جديدة انضمت لقناتي، نقول لك نورتيني وشرفتيني يا غالية. اليوم الوجهة كانت الولاية قالمة، كنت ضيفة في ولاية قالمة عند أحلى وأغلى وأحن متتبعة لنوجه لها تحية كبيرة جدا جدا جدا. طاطا حياة، ونقول لك ربي يهني وليدك إن شاء الله، وربي إن شاء الله يرزقه بالذرية الصالحة، وربي يهني كل شخص يعني مقبل على الزواج، والله ربي إن شاء الله يرزقه بالذرية الصالحة ويكمل له في الخير. قولوا امين يا رب العالمين. هنا البنات لحقنا la salle كيما راكم تشوفوا، لقينا كلشي مستف الله يبارك، البرم كلشي، plan de travail كلش الله يبارك ما شاء الله. عجبتني يعني la salle مليحة، فيها يعني الحوايج اللي متوفرين اللي نحتاجهم la plupart فيها، وشو ما فيهاش four برك. هذه la salle دوك نتفكر البنات في بالك نتفكر الاسم تاعها ونقول لكم عليها. اول حاجة ديما نحكموا نغسلوا البرم تاعنا كامل، نحطوا الماء تاعنا يسخن اللي راح نمرقوا به. انا كما راكم تشوفوا عندي اليوم حوالي 60 62 مجمع. هنا شوية مسمن جابته معايا متتبعه و même temps صديقه وحبيبتي هبه اللي نوجه لها تحية كبيرة جدا، جابت لنا في يدها المسمن تقهوينا به، جبنا قهوتنا، جبنا المسمن، جبنا قريعه تاع ما كيما راكم تشوفوا. المهم العبد ما يقعدش برك بلا فطور، puisque نمشيو بكري نخرجوا بكري. وهناني مع حبيبتي نورا ومعنا عقيله تاني، ال groupe هذا احسن groupe، نوجه لهم تحية كبيرة جدا جدا جدا. هنا لحقني القضيان كما راكم تشوفوا، لحقني كل شيء بسم الله ما شاء الله، قضيان حاجة ما نقصت، سفه تاع ملح ما نقصت، كل شيء على كارو يعني بسم الله ما شاء الله، كل شيء بالزايد، كل شيء الله يبارك ما شاء الله. كما راكم تشوفوا لهنا البنات، حنبدا بالجاري. حكمت غسلت البرمة، غسلت اللحم تاعي كما راكم تشوفوا لازم نفوت عليه، غسلته كامل، جبته لي مقطع كيما هكا. الجاري تاع ناس قالمه وناس سوق هراس وعنابه ماشي كيما تاعنا تاع قسنطينه، ما هما يديروه بلا دجاج، يديروه غير اللحم فقط وحده، يديروا فيه النعناع، يديروا فيه موش كيما تاعنا وخلاص. ان شاء الله نشارككم في اقرب وقت الوصفة تاع الجاري تاع جهة القوالمه وجهه العنانبه. عندي عرس ثاني في عنابه بربي ان شاء الله في جونفي، راح نشارككم بربي ان شاء الله الوصفة تاع الجاري. انا les salades كيما راكم تشوفوا عندي، عطاتني كل شيء يعني على ذوقي، قالت لي ديري واش حابة يعني في السلاطه، عطيتها القضيان وكما قلت لكم كل شيء جابته لي بسم الله ما شاء الله، الله يبارك روعه. هذا هو الشيء اللي يعاون في العراس، انه القضيان يكون متوفر. الشبح تاعهم تاني خدموها هما وجابوها تهبل، كنت خايفة منها تتفلق، ما تفلقت ما والو، شربت la sauce تاعها جات تهبل. هنا الطماطم راح نحشيوها بال thon وال fromage كما راكم تشوفوا. قلت لكم عندي حوالي 61 62 مجمع، هي يعني ال quantité تاع الاشخاص تاعها ماشي بزاف. وشي هو في الطابله حطت اربعة اشخاص في الطابله على حسب la salle normalement، والله ما على بالي. المهم 4 في الطابله، ماشي 6 وماشي 5. هنا الشبح تاعنا نعطيها لكم معلومة دوها من عندي البنات، الشبح تاعكم كي طيبوها سواء في الدار ولا surtout كي طيبوها بكري ما تخليوش الشبح تاعكم في la sauce، ديما حاولوا تنحيوها، puisque على قد ما تقعد في la sauce حتعاود تنفخ وتعاود تشرب و automatiquement راح تتفلق معاكم، يعني ما تكثرولهاش بزاف الغليان. اني صورت معكم لقطات فقط لانه كان الوقت ضيق بزاف هنا، والميني تاعها كان chargé الله يبارك. سلاطه كما راكم تشوفوا خدمتها وحدي، كل شيء ستيكيتو وحدي لهنا، حوالي 62 كما قلت لكم، حوالي 62 صحن. درت لها salade variée مليحة، macédoine betterave كما راكم تشوفوا ب la mousse تاع ال betterave، نخدموها toujours بال fromage و la crème fraîche كما شفتوا هنايا البنات. الشكل جا متناسق، درنا الخبز التوست هذاك حمرته bien في الكوشة، داو يعني الكوشة même الكوشة ما عندهمش والله يبارك. كما قلت لكم هزوا كل شيء في les plateaux وداوه للكوشه، حمروه وجابوه لي في وقت وجيز جدا، يعني ما تعبوني ما نكذب على خواتاتي. فات واحد العرس خفيف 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 لدرجة ما تصوروش، يعني على قلب طاطا حياة نقول لها ربي يحفظك حبيبتي وربي ان شاء الله يطول في عمرك. يعني كل شيء فات يهبل. يعني قلت لكم ساعات عراس تروحوا ليهم كل شيء يصعب لكم، وساعات عراس الله يبارك يفوتوا خفاف بسم الله ما شاء الله والحمد لله يا رب العالمين. لازم لنا حنايا نشوفوا نتاقلموا مع الاوضاع كامل. جا صعيب والله جا ساهل والله، لازم لنا نتاقلموا مع العراس كامل. هذه هي حبيبتي. وعلى les salles ثاني كاينين les salles الله يبارك تلقاي متوفر فيهم كلش، حاجة وحده هنا برك السحونه ما عندهمش فيها présenter وما عندهمش يعني ديك الكمية كبيرة، malgré la salle مليحة وكبيره والله، غير خصها فقط انه يوفروا فيها شوية تاع الماعن يعني لي présenter فيهم. هذا ما كان دوكا مخرجوا ماعن يهبلوا الله يبارك، هذوك لي ماشي زجاج واش يقولوا لهم، المهم مش الزجاج ما يطيحوا يعني ما يتكسروش، puisque les salles مساكن يحسن العون باش يديروا يعني الزجاج تاع كلش راح يتكسر. العينة هنا تاني تهبلت نفخت شربت جات بسم الله ما شاء الله، même la sauce رايعه. الشباح يعني وجدناها كامل، حطيتها يعني في الصحن، درت 62 صحن تاعي كامل وجدته d'avance باش من بعديكا حطيت la sauce. ديما نحطو يعني كيما نقولوا الشباحيه الاولى ومن بعديكا نحطو la sauce. هادو النوامر تاعي اللي فوتو قدامكم، اللي حابة تحجز الله يبارك تاع اوت تاع juillet تاع juin avril mai، هادو كامل الله يبارك راهم réservés بسم الله ما شاء الله. عندي عراس قوة بربي ان شاء الله، وعندي فيهم الميني يهبل يهبل، عندي اشياء جديدة بزاف بزاف راح ن partager ها معاكم. وكما شفتوا خدمة الشاف رحمه راكم تشوفوا يعني كل شيء على عينكم. ويعني تحية كبيرة جدا لل groupe تاعي اللي راهو في الخفاء، نقول له الف شكر، معليش نذكروا اساميهم، هبه والاخرى سمي لي وعقيله، وبلا ما ننسى الاخت والام والسند اللي في الخفاء نورا حبيبتي. ربي يحفظكم كامل وربي ان شاء الله يعلي شانكم ديما في كتافي وديما واقفين معايا، ربي يحفظهم ان شاء الله ويعطيهم على حساب قلوبهم. كما شفتوا البنات اكيد الخدمة ما تكملش، انايا مانيش راح ننكر انه ال groupe يعني كان واقف اكيد معايا. وكما شفتوا لهنا طاجين الجبن تاعي كما راكم تشوفوا فيه عالي الله يبارك يهبل، كما حبته مولاتو حبت دير كل شخص دير له الطرف تاعو او petit morceau، موش هذاك الكبير خلاص ومش هذاك الصغير، درته له عالي كما حبته. طاجين الجبن جا الله يبارك على اصوله، جا بنين بزاف بزاف. la sauce كما راكم تشوفوا هاي ليكم. شبح السفرة مش محتم يعني تتكل سخونة، الحاجة الحلوة ديما نفضل انها ما تتكلش يعني سخونة سخونة هذيك اللي تغلي. حطيت لهنا la sauce كما راكم تشوفوا ال sirop جا بسم الله ما شاء الله. وهنا البنات هاوليكم طاجين الجبن تاعي كما قلت لكم قطعنا لكل واحد ال morceau تاعو، يعني كل واحد دا الطرف تاعو. جابت لي يعني عطيتها الميزان وجابت لي فوق الميزان، يعني الله يبارك. يعني كما قلت لكم القضيان راهو يلعب دور كبير، على قد ما تكوني ما كيش بخيله كما نقولوا في القضيان، على قد ما ماشي ما نقولوش بخيله، ما نقولوش بخيله، خلينا نصلحوا المصطلح. كاينين الناس كي تعطيهم par exemple la liste يروحوا يبدلوا فيها حوايج، مثلا تعطيهم ماركة يبدلوا ديك الماركة، يلقاو ديك ال différence تاع مثلا بيناتهم 3000 4000 مثلا في الحبات، في الطماطم مثلا، في الطماطم مثلا هذيك الطماطم الفلانية يلقاوها هبطه، الاخرى زايدة عليها بالفيونه 3000، يفضل انه يشري هذيك. non والله غير راهو خطا كبير. كي نعطيكم par exemple les marques تاع الحوايج حاولوا يعني تجيبوهم هما برك، parce que راهي النتيجة ما تمدش النتيجة كيف كيف. كيما قلت لكم المرة اللي فاتت كاينه طماطم اللي تكحل المرقه، كاين فلفل الكحل هذاك القاوي بزاف ثاني la sauce تاعو تجيني كحلة بزاف بزاف، وديما ديما يغدرنا هذاك الفلفل الكحل. سما لازم الفلفل الكحل تاني يكون نوعية مليحة. هنا الدجاج داويتو bien، درت له تتبيله تهبل، جا كيما الدجاج المحمر تاع برا. وشوا قعد بزاف الدجاج على واه البنات، puisque حطت نص دجاجه في 4 من الاشخاص، والميني تاعها الله يبارك معمر اللحم، هذا حميص، هذا بوراك، هذا اسمه automatiquement راح نلقاو شوية داك اللحم راح يقعد. هذه هي حبيباتي. هاوليكم لهنا شبح السفرة، زيناها باللوز من الفوق. وهنا اضطرينا ان نشريو صحونه jetables لانه ما لقيتش فين نحط لهم البوراك تاعهم، كما قلت لكم la salle ما ناقصين فيها الصحونه بزاف. وشفتوا لهنا البنات الله يبارك جاتني واحد البوراك بسم الله ما شاء الله، تقعد القرمشه تاعو croustillant تاعو يقعد حتى وين راح نقدموه لمالي، ونخليه هو الاخر خلاص باش نقليه، يعني قادر ال service يلحق عليا وانا déjà رانا نقليو في البوراك. هذه هي حبيبتي. كما شفتوا تاني الجاري لهنا نوقفوا ديما على الصحونه، نمسحوهم، نحطوا الماكلة سخونة، كل شيء نوقفوا عليه كيما راكم تشوفوا، يعني بال groupe نوقفوا على الحاجة على قد ما نقدروا. كي تخرج من قدامنا راهي ترجع من بعد les serveuses و les serveurs. كاينين les serveuses تجي تقول لك سربي لي par exemple 10 من شخشوخه والله من جاري، تسربي لها تروح تقدم هي 8 تحطهم في الطابله كيك سخونين، والزوج هذوك تخليهم في ال chariot حتى تزيد تعاود تلحق عليهم مجامع وحاجد اخرين. non، هذا راهو اكبر خطا، يقعد يبرد في ال chariot ومن بعد يوليو يقولوا باللي راهم قدموا لنا الماكلة باردة. non، هذا الخطا راهو يجي من عند les serveurs ومن عند les serveuses، يعني باش نقول لكم برك، يعني هنا ما صراش الخطا هذا الحمد لله، يعني كل شيء فات. اعطيتها لكم برك يعني نصيحة ومعلومه هزوها من عندنا، يعني ماشي اي حاجة ولا اي خطا يرتكبوه اصحاب تاع les salles ولا les serveurs ولا les serveuses ومن بعد يتمسح في ال chef. non، احنا راهو كل شيء هنا شوفوا سخون يغلي، محال نطفي على برمتي وانايا مازلت ما سربيتش، يعني انني البرمة راهي ناقصه خلاص petit feu وانا déjà راني قاعدة نسربي. اديوها من عندي معلومة. وشوفوا لي هنا البنات المغرفه رانا حاطينها لتحت، قولوا لي البنات شكون اللي تعطيني علاش رانا حاطين المغرف لتحت. وهادو ما ارقامي اللي حبت commander، هذا هو ال retour ديما اللي ديما نحب نصوره بكل مصداقية والحمد لله يا رب العالمين. هادو ما ارقامي اللي حبت تحجز للاعراس، صحة نقول لكم مرحبا بكم، ونخلي لكم شهادة ام العريس، نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، نحبكم والى اللقاء. بنات اليوم رانا في قالمة الله يبارك، جينا عند طاطا حياة الله يبارك، فات عرس خفيف. نشكروا ناس قالمة ديما كانوا الله يبارك في القمه ما شاء الله، يعني مش مجاملة حقيقة، استقبلونا احسن استقبال من مالي la salle. والله يبارك. الحاجة اللي عجبتني انه la salle ما فيهاش رجاله، عجبتني فيها غير البنات، ارتحنا والعرس فاتنا خفيف الله يبارك كي قلب حويته. الله يسلمك ان شاء الله، ربي يبارك لكم ان شاء الله. انتم ثاني كنتوا في المستوى، الناس الكل يعني شكرت الماكلة، الناس قاعدة تصور، ما قال لك ديكور تهدر هاي déjà بعد واحدة رايح. شكرا بصحتكم. لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني واش راح نقول لكم، ننصح المتتبعات يعني اللي تبعوا في الشيف رحمه انهم يكثروا من like، يكثروا من ربي يحفظك، ربي يهنيك ان شاء الله، وال partage، واللي حابة تتعلم ما تلقاش ما يحسن منها. شكرا، ربي يحفظك، ربي يهنيك ان شاء الله، امين اجمعين ان شاء الله.